وهي راجعة البيت بتكون ماسكة الشمسية بتاعتها عشان المطر، وبتفتح الكشاف اللي خدته من صاحب المحل وبتسمع خطوات حد ماشي. ولما بتبص بتلاقي واحدة ماشية، وبتكون الست اللي لابسة جزمة حمرا، وبتروح لها وبتقول لها تمشي معاها تحت الشمسية عشان المطر. والست بتسألها ليه ماشية في الشارع ده لوحدك، فهي بتقول لها عشان تجيب حاجات لمامتها منه. وبتلاحظ ان الست دي نظرتها غريبة، وتشوف ان شعرها بيقع ورجلها بتتكسر وهي ماشية، وبتتأكد انها الشبح، لكن بتعمل نفسها مش واخدة بالها زي ما قال لها صاحب المحل.